السلام عليكم ورحمة الله، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Alors كنت درت واحد la vidéo قلت لكم بان les impôts كتحملنا حنا المسؤوليه، ان الشركات اللي خصنا نتعاملوا معاهم خصهم يكونوا في وضعية قانونية ونتاكدوا من المعلومات اللي عطينا. Alors la vidéo الاولى وريتكم كيفاش تاكدوا من التواجد ديال الشركة ومن المعلومات اللي كتبين لكم في la facture، حيت في la facture كتلقاو بان في ال papier en-tête داير لكم l'IF، ال RC، la patente، هادشي. وكاينين des sociétés اللي كيكونوا غالطين في هاد المعلومات، هادشي كيخليكم تبلوكاو ملي كديروا déclaration ديال TVA، حيت ملي كيكونوا des informations غالطين تتبلوكاو تما. وزيادة على ذلك كتسبب مشكل الناس اللي كيخدموا ال remboursement de TVA. Donc وريتكم كيفاش تقلبوا وتاكدوا من دوك المعلومات اللي كيعطيوكم في la facture، ومتاكدوا من الشركة بعدا انها كاينه والمعلومات ديالها اللي عاطينكم صحاح. بالنسبة باش تاكدوا من الشركة واش في وضعية قانونية ولا لا، هذه المرحلة الثانية. المرحلة الثانية الا بغيتو تعرفوا الشركة اللي غتعاملوا معاها ولا ال fournisseur اللي غتعاملوا معاه واش في وضعية قانونية ولا لا، عندكم حل هو انه غتطلبوا ليه l'attestation de régularité fiscale. هاد l'attestation de régularité fiscale كتعطيكم الوضعية ديال هذيك الشركة حتى ديك la date اللي طلبتوا ليها l'attestation، حتى تكون فيها la date وكيكون فيها كلشي، وكتخرج لكم واش هاد الشركة في وضعية قانونية بتاريخ تسليم هذه الوثائق، حيت قدام هذيك l'attestation، ولا ما كانش في وضعية قانونية كتعطيكم راه في وضعية غير قانونية. وكتكون واحد la page ثانية كيعطيو فيها ال détails ديال les impôts اللي دايرين اللي عندهم فيهم ال retard ولا les retards de déclaration ولا de paiement. Donc نتوما باش تاكدوا بانهم à jour خصكم تطلبوا l'attestation de régularité fiscale، واخا كاينين اللي ما غيبغيوش يعطيوها، ولكن الا بغيتو تحيدوا عليكم المسؤولية هذا هو الحل اللي عندكم. اول مرحلة تاكدوا من les informations اللي عاطينكم بانهم صحاح وهذيك الشركة اصلا كاينه، وثاني مرحلة طلبوا attestation de régularité fiscale. غادي ندير واحد la vidéo غنوريكم كيفاش تطلبوا هاد l'attestation de régularité fiscale، حيت غتنفعكم حتى نتوما، يعني الناس اللي عاطين les déclarations ديالهم ولا ال comptabilité لشي cabinet، ولا واخا يكون حتى comptable اللي خدام معاك fixe، مرة نطلب هاد l'attestation باش نشوف راسي واش في وضعية قانونية ولا لا، حيت لا كانوا عندي des retards كيف قلت de paiement ولا de déclaration كيبانو تما، و automatiquement راه غادي نمشي نقاد la situation ديالي ونديكلاري داكشي اللي عندي en retard. نهاركم مبروك.